بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، عاملين ايه؟ النهارده باذن الله هنعمل مع بعض طريقه الجاتو شاتو. دي طريقه سهله جدا وبسيطه. بيبقى جميل جدا في الشكل وفي التقديم وكمان في الطعم. مقاديره سهله جدا زي ما احنا شايفين. عندي كوبايه زيت، كوبايه سكر، كوبايه دقيق، كوبايه لبن، من كل حاجه كوبايه. عندي 3 بيضات لو هو البيض صغير، لو كبير هيبقوا بيضتين بس. عندي كمان معلقه بيكنج باودر، معلقه كبيره بيكنج باودر. عندي كاكاو، هاخد منهم 4 معالق كبار من الكاكاو. وعندي فانيليا سايله او باكت اللي موجود عندي. اول حاجه هنعملها المقادير بتاعتنا دي كلها هنحطها مع بعض في الخلاط. مش هنستعمل بقى ولا مضرب ولا حاجه، بس هنجنب البيض دلوقتي هنسيبه على جنب، والدقيق والبيكنج باودر والفانيليا. هنجيب الشفشق بتاعنا بتاع الخلاط، هنحط فيه كوباية السكر مع كوباية الزيت اهو، مع كوباية اللبن، هنحط 4 معالق الكاكاو، اربع معالق كبار من الكاكاو كده، 3 4. هنشغل عليهم لغاية لما يدينا قوام بتاع المقادير بتاعتنا كلها تدخل في بعض وتبقى زي الصوص كده الكريمي كده. كده ضربنا المقدار كله اهوت زي ما احنا شايفين. هيبقى بالشكل ده، هيبقى عامل زي الصوص كده، زي صوص الشوكولاته. هناخد بقى منه كوبايه، مقدار كوبايه كده، هنشيلها لنفسنا كده على جنب. هنشوف هنعمل بيها ايه بعد ما نخلص. اهي هنيجي بقى نعمل الدقيق بتاعنا بالبيكنج باودر والبيض والكلام ده. هننخل بس الدقيق عشان ندخل الهواء فيه زي ما احنا متعودين، مع معلقه البيكنج باودر اهي. كده تمام. هنحط بقى هنسيب الدقيق وهنحط بقى البيض بتاعنا في بقيه المقدار اللي في الشفشق الخلاط، ال3 بيضات. هنرجع نشغل تاني، وبعد كده هنحط كل المقدار بتاعنا دوت على الدقيق. المقدار بتاعنا اللي احنا حطيناه في الخلاط هنفضيه. ده شكل اهوت القوام بتاع الجاتو بتاعي بعد ما دخلت كل المقادير في بعضها اهي. هيبقى بالشكل ده. طبعا انا قلبت فيه، بحاول ان انا ادي نص دايره كده علشان خاطر احتفظ بالهواء بتاعها عشان تطلع معايا مظبوط اهي. خلاص كده تمام. انا مسخنه الفرن وعندي القارب بتاعي اهوت حاطه فيه معلقه زيت زي ما احنا متعودين ورشه دقيق عشان خاطر يبقى سهل معايا لما باجي ايه اشيل. هفضي بقى المقدار بتاعي كله كده
زي ما احنا شفنا طريقته سهله جدا جدا وبسيطه وما خدتش وقت خالص. المقادير بتاعتي في الخلاط على طول: كوبايه زيت، كوبايه سكر، كوبايه لبن. بعد كده برضو بعدها بحط معلقه كوبايه الدقيق مع البيض. وطبعا انا شلت المقدار بتاعي اللي انا هوريه لكم، برضو الكوبايه اللي انا شلتها. القارب بتاعي جاهز اهوت، مسخنه الفرن. هحطه على 300. بعد ما يبقى 350 هظبط الفرن على 300 وهدخله وهوريه لكم بعد ما يخرج. هنحط عليه بقيه المقدار بتاعنا. ده القارب بتاعنا اهوت بعد ما خرجناه من الفرن. طبعا هنسيبه يهدى خالص ويبرد علشان خاطر هنحط عليه الصوص. مش هنقدر نحطه دلوقتي لان لو اتحط دلوقتي هيسيح. انا قلبت بقى القارب بتاعنا على شبكه كده بالشكل ده علشان خاطر بعد ما برد خالص اهو زي ما احنا شايفين اهو. هبدأ بقى الكوبايه اللي احنا احتفظنا بيها في اول الفيديو اهي. هننزل بقى على القارب بتاعنا بالشكل ده. هنحط كل المقدار على كل القارب بالشكل ده اهو. زي ما احنا شايفين بالشكل ده جميل جدا اهو. هنحط برضو شوية مكسرات، اي نوع مكسرات عندي كده بس علشان خاطر تدينا ايه يعني شكل، تكسر اللون البني ده شوية بالشكل ده. طبعا هندخلها التلاجة تسقع ونقطعها وبألف هنا وشفا. اظن الجاتو بتاعنا ما خدش وقت خالص وسهل في العمايل، نقدر في اي وقت نقوم نعمله. يلا جربوه وقولوا لي رايكم ايه. يا ريت اللي يجرب اي وصفه من اللي انا بعملها يعني يصورها كده ويحطها برضو ايه. دي حاجه بتبسطني يعني ما بشوف ان انتوا بتجربوا الوصفات بتاعتي كده. هتعجبكم ان شاء الله. الطريقه هي زي ما احنا شايفين. القارب هدخله برضو التلاجة يسقع كده بيبقى يتقدم حلو قوي وبألف هنا وشفا. السلام عليكم.